عن جد كتير زاكي. أنا نفسي بالمصنع كامل. رجعنا للأندومي. ماما طب احضري معنا عشان تصدقي إنه مفيد. ما بدي أحضر شي. يا ريتكم تهتموا بدروسكم مثل ما بتهتموا بهاي القصص. ماما بتعرفينا إحنا كتير شاطرين بدراستنا. طيب إذا كنتوا شاطرين بدراستكم جاوبوني على هذا السؤال. مين هو نيوتن؟ لا، مين هو؟ واضحة الشطارة، شفتوها؟ طيب ماما أنا بدي أسألك سؤال. اتفضل. طيب أنتي بتعرفي سلمى؟ طبعا لا، مين هاي؟ إيه لو بتنتبهي لبابا كان عرفتيها.